عليكم اختي، عفاك اختي، عندي واحد السديدرات هما نقيين، ما فيهم حتى شي حاجة العيب، عرس 70. انت ها هو الشكل ديال ال côté كيدير، ها هو صحيح عود شوك اختي. ها هاد ال côté اللي بغيتي تفصليه راه بالثمن. ها هو اختي الشكل ديالهم، ها ال blanche ديالهم نقي. شتي، ها هو الشي، ها انت في حتى شي حاجة العيب، ما مهرسين ما والو. ها انت غير من الفوق عاوتاني، ها هو الشي، ها انت الشكل عاوتاني ديال ال côté. ها هما اختي نقيين، ما فيهم حتى شي حاجة ديال العيب. ها هما اختي، شتيهم، ها هما اختي عرض 70. بالنسبة للعبار، واحد فيه 2.5، واحد فيه 2.30، واحد فيه متر و70، واحد فيه الفوقاني فيه متر و60، هاد الفوقاني فيه متر و60، وواحد فيه ال côté فيه متر و70، والتحتاني كاع اللي فيه ال côté فيه متر ونص، وواحد فيه متر و30، فيه 2 متر و30، 2 متر و30، 2.5، متر و70، متر و60، متر و70 اللي فيه ال côté، ومتر ونص اللي فيه ال côté تا هو، ها هو التحتاني. اللي بغاهم اختي مرحبا به، الثمن مناسب جد جد مناسب، 900 درهم. ها هما 18000 ريال. ها هما اختي ربعة سداد عود شوك، العرض 70، العبارة 2.5، 2.30، متر و70 فيه ال côté، متر و60. واختي اللي فيه 2.5 هو فيه ال côté، واللي فيه متر و70 فيه ال côté، متر و60، متر و70، 2.30، 2.5، الثمن 900 درهم. الهاتف 046 15 34 74، كازا الحي محمدي. شكرا، بغاهم مرحبا به. السلام عليكم، عافاك اختي، عندي واحد الفران ديال الضو، ها هو الماركة ديالو ايطيمات. ها هو اختي باقي نقي، ما فيه حتى حاجة العيب. ها هو شاعل بولو فرفاره اختي، ها اللاطه ديالو، الشكه ديالو حتى هي راه كاينه. ها هو الشكل ديالو من الداخل نقي، ما فيه حتى حاجة العيب. شي انت عنده هاد العيبات هادو، اي لاطه تخشيها. شي هما بوله وفرفاره، خدام نقي، الدجاجة مدوبله، ها هي فيه حتى شي حاجة العيب، مصدم مبوري، ما حتى شي حاجة اختي. ها هو اختي ما فيه حتى حاجة العيب. اللي بغاة مرحبا به، الثمن 400 درهم، 50 لتر، الثمن 400 درهم. ها هو اختي فران الضو 50 لتر، الثمن 400 درهم. الهاتف 046 15 34 74، كازا الحي محمدي. شكرا، بغيت شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم اختي، عافاك عندي اختي واحد الناموسيه، ها هي بالكادر ديالها عود شوك، ها هي الشكل ديالها والماطله ديالها باقا نقية. ها هي اختي باقا واقفة، هاد الجنابيات ديالها داخلين، السداري ديالها داخل تا هو نقي. ها هو اختي، ها العود ديالها شوك، ها هي اختي عود شوك، ها الماطله ديالها، ها هي اختي، ها هي روزه غنية عن التعريف. ها هي Richbond، qualité ديالها Richbond. ها هي اختي راها باقا واقفة، اللي غيجي راه غيشوفها باقا قاصحة قاصحة، يدي ما كتغرقش فيها. ها هي اختي، ها ديال فصل الخريف والشتاء. ها هي راه نقية، ها هي باقا واقفة من هنا. انت باش كنورك ما كتهودش، ها انت كنورك بيدي ما كتهودش. ها هي باقا نقية، ما فيها حتى شي حاجة ديال العيب اختي. راه غير المطلب بوحدها راه دايرة الثمن متر 90 على 90 ديال البلاصة. ها هي متر 90 على 90، اللي بغاها مرحبا به، الثمن 900 درهم. ها هي كادر والماطله 900 درهم، 18000 ريال. اللي بغاها مرحبا به. ها هي اختي ناموسيه متر 90 على 90 عود شوك، الثمن 900 درهم. الهاتف 046 15 34 74، كازا الحي محمدي. شكرا، بغا شي حاجة مرحبا به. السلام عليكم. كاينين هاد طلامط هادو ديال البروكار، 3 ديال طلامط كيغطيو 4 ديال السدادر. الميت الاول فيه 4 متر، والثاني 2 متر، والثالث 2 متر، والمخاد 12 مخده ديال 70 مخدومين بالمجدول هانتوما. وكاينين 4 ديال الترافيرسات، 4 ديال المزاود ها هما بالسفيفه والعقيق مخدومين غزالين كيجيو زوينين. 4 د المينيات هما بروكار توب ديالهم. اللي بغاهم مرحبا، جدادين ما مستعملينش، يلاه مخيطين. ها نتوما شوفوا هذا راه البروكار matelassé، وراهم deux faces طلامط كيتفرشوا على جوج وجوه. شوف تبارك الله كيفاش دايرين غزالين، داخل معاهم السقلي والثوب صحيح، ماشي البروكار العادي هذا ماشي رقيق. ها نتوما شوفوا الطلميطه وراه كتستعمل على جوج وجوه. ها نتوما ها الوجه الاخر. حتى هو تيجي زوين، تيجي مغلوق. هانتوما شتي كيجي فيه الذهبي وال gris، deux faces و la qualité، يعني داك البروكار زوين. ها هو داك اللي غليظ. الثمن ديالهم 800 درهم غير solde، يعني راه فيهم غير هاد العبار هذا 4 في 2 في 2، 12 مخده و4 ديال المزاود. اللي بغاهم مرحبا، 0771 24 80 85. شو تبارك الله هاد البروكار هذا راه معروف، راه غالي داير الثمن، ماشي العادي، باقي كنقولها ماشي البروكار العادي داك ديال 40 درهم ولا هادي. المهم هذا زايد شوية الثمن، يعني الثمن اللي حاطين ليه راه ثمن مناسب، راه غير solde، يعني بحال واخدين غير رومي. اللي بغاهم يتواصل معايا مرحبا. كلشي جديد، كلشي يلاه مخيط، كلشي جديد. المخدره الورده من هنا ومن هنا ديال الريشة، الزواقه ديال الريشة، والطلميطه كتجي ماوجه فحال هكا. هادو هادي داره كتغطي تقريبا 5 ديال السدادر، فيها 10 متر ديال الثوب مطلوقه ديال البهجة. هذه البهجة مطروزه، يعني هاد الزواقه راها مطروزه في الثوب، ماشي غير مزوقه من الفوق. عندي طلميطه تقريبا فيها 10 متر، 10 متر. وعندي المخد كاينه 16 مخده مخدومة بصفيفه الكالو، فيها حتى هي الكرونه والصفر. هاد الكرونه راه مفتوحة شي شوية، بحال ما بين داك الكرونه اللي عكري، ما بين الكرونه والحمر، داخلين مع هاد اللوينات. شو بالنسبة للطلميطه ولا المخدة، راه هاد الثوب مطروز، يعني هاد البهجة هادي راه ديك la qualité، ها هي بحال الثوب ديال بن شريف. شو الظهر ديالها تبارك الله كيفاش داير، مخدومة شي حاجة زوينة، يعني ماشي رقيقه ولا كتسر ولا كتشنتف، كلها جاية في الصفر. الارضية ديالها كلها فيها الصفر، وهاد الرشيمات هادو اللي داخلين فيها هما الزواقه ديال المشموم. شوف كي دايرة تبارك الله، بحال البهجة بحال. المهم كتجي غزاله تبارك الله، 10 متر وباقا متصورة ديال الثوب. والمخد كاينين 16. بالنسبة للمخد راهم deux faces، باش نخرجوا المخد كثارين درنا ال face ثاني simple، ها هو l'antitache كيجي في الكرونه هكا، يعني حيت الورده ما بقاش لينا بزاف درناها، ولكن راه خادمينها ب l'antitache، ما كنخدموش بالزبده. كتجي تبارك الله زوينة، وخرجت لنا المخد بزاف، يعني تبارك الله راه هذا كيبقى غير من الظهر. 16 مخده اللي كاينه، 10 متر، وتخرج 2 متر، تخرج 10، تخرج 5 ديال السدادر ديال 2 متر في الواحد. اللي بغاتني نفصل ليها مرحبا، تدخل تعطيني عباراتها. هما المخاد الاخرين كاينين كاملين. بالنسبة للناس اللي عندهم مخاد ديال 90 وما بغاوش ياخذوا هكذا، كاينين عندي مخاد ديال 90، ها هما اللي عندها déjà مخده ديال 90 ماشي مشكل، تدخل عندي ديك الساعات نقول ليها الثمن ديالهم. ها هما بالنسبة للمخاد ديال 90 ما مخدومينش deux faces، الزواقه من هنا ومن هنا، غير هما فيهم l'antitache، فيهم جناب زايدين. المهم بالنسبة لهاد الداره هادي الثمن ديالها 1100 درهم، 22000 ريال، 16 مخده و3 ديال كالدو و10 متر ديال الثوب مطلوقه. اللي بغاهم مرحبا، واللي بغى المخد ديال 90 راه غيكونوا زايدين شي حاجة. المهم بحال زايدين غير الثمن ديال الثوب. البهجة المطروزه، شو الثوب ما شاء الله كيفاش داير، شي حاجة زوينة هماويه. اللي بغاهم يتواصل معايا مرحبا على 0771 24 80 85. التوصيل متوفر جميع المدن. 16 مخده و10 متر ديال الثوب متصول. عرفتي داك الصفر ديالهم صفر عاطي بزاف، راه ما عطانيش هنا في التصوير. زوينين تبارك الله، عاطي المنظر. اولا مثلا اللي بغات غير مخاد وبغات دير معاهم طلميطه simple ماشي مشكل. السلام عليكم اختي، عافاك عندي اختي واحد السديدرات، ها هما كاينين 7، ها هما شتي، ها هما 7 سدادر، اش كدايرين 7 سدادر، العرض ديالهم 70، ها هما اختي نقيين ما فيهم حتى شي حاجة العيب، ها هما نقيين. اختي ها ال blanc ديالو منقي، ما فيه حتى حاجة العيب. ها هما اختي، ها هما الوجه الاخر. ها هما اختي نقيين، blanc ديالهم عريض غليظ. هانتي شي blanc ديالهم غليظ، ها هو فيهم حتى حاجة العيب اختي، ما مهرسين ما والو. ها هما كاينين 7، العرض ديالهم 70، واحد فيه 2 و10، 2 و10، و4 فيهم و3 فيهم متر ونص، متر ونص، متر ونص، وجوج فيهم متر 40، متر 40. ها هما الفوقانيين متر 40، متر 40، و3 فيهم متر ونص، متر ونص، متر ونص، وجوج فيهم 2 10، 2 10. ها هما اختي اللي بغاهم مرحبا به، الثمن مناسب 1100 درهم، 22000 ريال، العرض 70. ها هما اختي اللي بغاهم مرحبا به. ها هما اختي سدادر عود شوك، 5 سدادر عود شوك، عرض 70، العبار 2 10، 2 10، متر ونص، متر ونص، متر ونص، متر 40، متر 40. الثمن 1100 درهم، 22000 ريال. الهاتف 0640 15 34 74، كازا الحي المحمدي. شكرا، بغيت شي حاجة مرحبا بي وشكرا. السلام عليكم. عندي هاد السداده للبيع، ها هي. العرض ديالهم 65 والعلو ديالهم 40، فيهم العبار 42، 2 56، 3 متر بالطلامط ديالهم. ها الطلامط ديالهم كيفاش دايرين، ها هما الشكل ديالهم. وكاينين المخاد ديالهم، ها هما هي، فيهم 13 مخده، كلهم عامرين ب l'avoir. والثمن ديالهم 26000 ريال. اللي بغى شي حاجة مرحبا. ها النمرة ديالي 07 79 75 65 10، الدار البيضاء. وشكرا. السلام عليكم. عندي هاد ال coiffeuse، ها هو العود، عود شوك بالمراية ديالو، غير هو غير الكادر ما فيش المراية. وال coiffeuse فيه 3 ديال التيروارات، الثمن ديالو 200 درهم. وعندي هاد المراية، ها هي الشكل ديالها كيفاش داير، فيها مترو، الثمن ديالها 150 درهم. وعندي هاد البلاكار ديال الصبابط، ها الشكل ديالو كيفاش داير، باقي جديد، الثمن ديالو 1000 درهم. واللي بغى شي حاجة مرحبا. ها النمرة ديالي 07 79 75 65 10، الدار البيضاء. وشكرا.